السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو ولا الحلقة الثانية ان شاء الله اللي غادي نانستاليو فيها ال Kali Linux ديالنا في ال VMware. So الاخوان، اول حاجة شنو هما الحوايج اللي غادي خصوك؟ غادي خصك على الاقل يكون متيليشارجي VirtualBox. مثلا هاد VirtualBox تقدر تيليشارجي الناس اللي بغاو يخدموا به. كتجي download بحال هكا، تقريبا هو راه بحالو بحال VMware، نفس الخطوات، نفس الطريقه، نفس الخدمه، يعني ما كاين حتى شي اختلاف، غير هذا كيبقى free و VMware Workstation Pro كيبقى يعني كتخلص عليه. المهم هنا كتجي كتانستالي. الا كنتي خدام Windows، كنتي خدام Mac OS، تيليشارجي على حسب ال version ديالك. كنتي خدام Linux، تقدر تخدم بلا تيليشارجي على حسب Linux. المهم حنا غادي نخدمو بال VMware ديالنا اللي هو déjà مانستالينو، يعني تقدر تانستالي حتى هو. حاجة الاخرى اللي غادي تخصك واللي هي المهم نحيد هذا باش نمشي معكم خطوة بخطوة ان شاء الله. الحاجة الاخرى اللي غادي تخصك واللي هي Kali Linux. غادي تمشي دير هنا Kali Linux وغادي تيليشارجي. المهم تقدر كاين حتى Parrot OS الدراري، باش المهم تكون عندكم غير معلومه. Parrot Security اللي كنت كنخدم بها انا شحال هادي. غير هو الاخوان كاين واحد الاختلاف بينه وبين Kali Linux، هما تقريبا راه عندهم نفس، مبنية على نفس التوزيعه اللي هي ديال Debian، يعني ما كاين حتى شي فرق. les commandes اللي غادي تخدميو هنا هما اللي غادي تخدم بهم هنا، يعني ما كاين حتى شي اختلاف الاصدقاء، غير ان ال Kali Linux هي واحد التوزيعه اللي كاملة متكامله، يعني فيها جميع tools اللي غادي تحتاج ليهم، على عكس ال Parrot Security تقدر تلقى مثلا شي tool ما كايناش وخصك تانستاليها ولا شي حاجه. المهم تقريبا راهم بحال بحال، يعني تختار بشنو ما بغيتي تخدم ديك الساعه. المهم حنا في هذا ال course ان شاء الله راه غادي نخدمو بال Kali Linux. ان شاء الله نقدروا نديرو شي فيديو، ولا كنتي باغي تانستالي ال Parrot Security نقدروا نديروها فيديو، قولها لي ان شاء الله في les commentaires. المهم غتمشي download، غادي تمشي الا بغيتي تانستالي على الطريقة ديال images، يعني على شكل ايزو ولا شي حاجه. المهم انا ما كنصحكش بها. المهم هي راه غيخصك بزاف دير بزاف ديال الخطوات وكذا، المهم بزاف ديال البلانات تقدر تعنكشك الا كنتي مبتدئ ولا شي حاجة. والنسخة اللي ساهله وبسيطة الاخوان اللي هي ديال virtual machines، غادي تدخل ليها. الا كنتي متيليشارجي VirtualBox غادي تيليشارجي هنايا، كنتي متيليشارجي VMware بحالي غاتيليشارجيها. من بعد ما غادي تيليشارجيها دير لها extract، وغادي تاكستراكتيها وغادي تجي تدخل VMware، غادي دير هنا open virtual machine وغادي تمشي directement للبلاصه فين حاطها. انا حاطها هنا في systems Kali واللي هي هادي. المهم غادي تحطها بحال هكا، غادي تدخل ليها وغادي تسنى. المهم كيف كتشوف معايا الاخوان هنايا غادي يعطيك devices، memory، processor، بزاف ديال المعلومات شحال في ال hard disk. المهم حنا غادي نمشيو نبدلو شي حوايج، نمشيو setting. الا كنتي خدام عندك مثلا 4 جيجا في ال RAM ولا 6 جيجا في ال RAM تقدر تخدم بجوج RAM مزيانه. كانت عندك 16 جيجا ولا عندك مثلا 32 جيجا تقدر تخدم 8 جيجا ولا. المهم انا بالنسبة لي 4 جيجا راها مزيانه. المهم بالنسبة لل processeur مزيان، بالنسبة لل hard disk حتى هو مزيان، يعني كلشي مزيان. نديرو OK. هنا غادي نديرو power this virtual machine وغادي نتسناو حتى ان شاء الله تلونصا لينا. غنديرو بحال هكا enter. من بعد ما الاخوان تلونصا هنايا بالنسبة لل user راه فيه كدير فيه Kali، وحتى ال mot de passe كدير فيه Kali، يعني هادشي راه كيجي مع النسخة ديال ال virtualisation. Donc هنا اخوان غادي نصلح واحد المشكل، ما كيبانش ال curseur كيف كتشوفوا معايا، ما كيبانش ديال ال Kali. المهم غادي نديرو واحد الخطوة اللي هي بسيطة الاخوان، غادي نسدو la virtual machine ديالنا. المهم غادي نسدوها من هنايا بحال هكا وغادي نرجعو. المهم غادي نمشي من هنا، غادي ندير upgrade this virtual machine، غادي نديرو next. انا غادي نختار اخر حاجة اللي هي 17، غادي ندير next وغادي نختار هذا الخيار الثاني وندير next finish OK close. Donc دابا الاخوان الا جيت درت power on this virtual machine ان شاء الله غادي يطلع ليا ال curseur، يعني بالنسبة للناس اللي عندهم هذا المشكل البسيط. وغادي ندير entrée وغادي ندخلو نشوفو ان شاء الله ونتعرفوا على الواجهة ديال ال Kali Linux، يعني كيفاش دايرة. بالنسبة لهذاك ال user وال mot de passe كي قلت لكم راه كيجي مع النسخة déjà، يعني ما تحتاج بغيتي تبدلو انت راه تقدر تبدلو من بعد ماشي مشكل. المهم هنا غادي نديرو Kali. وغادي نديرو login. okay مزيان. المهم هذا هو ال Kali Linux ديالنا الاخوان، كيف كتشوفوا معايا هذه هي الواجهة ديالو. هنا كيجي مع les tools كاملين، كيجي مع بزاف ديال les tools اللي غادي تحتاج لهم، كل حاجة غادي نتعرفوا عليها ان شاء الله الاخوان. كيف كتشوف معايا هنايا كيجي عندك ال terminal، وهذا هو اللي غادي تتعامل معاه جميع الاوقات الاخوان. ال terminal هو اللي غادي تبقى خدام به. بغيتي تكبر الشاشة تقدر دير contrôle alt entrée وغادي تكبر عندك. بغيتي مثلا تبدل resolution ديالك غتمشي display وغادي تمشي تختار resolution اللي بغيتي، وتقدر تختار حتى scale اللي بغيتي. المهم هنايا بحال قلتي task manager اللي كاين عندنا déjà في desktop، نقدروا نوريوها لكم الاخوان. ها هي هذه فاش كدير task manager وكطلع لك بحال هكا. okay هي هذه نفسها مزيان. المهم كيف كتشوفوا معايا الاخوان، هاد la vidéo installينا فيها ال Kali Linux ديالنا اللي هو ال système اللي غادي نخدموا به. الفيديو الجاي ان شاء الله الاخوان غادي نحاولوا اننا نتعرفوا على بزاف ديال الحوايج، يعني كيفاش تتعامل مع ال terminal، ونفهموا les tools اللي هما اللي غادي نخدموا بهم بحال ال Nmap ولا مثلا ال mousepad اللي هو ال text editor هذا اللي كتخدم به. المهم هادشي اللي كاين الاخوان في هاد la vidéo، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.